السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. هنتكلم النهاردة في الجزء الثاني من موضوعنا اللي احنا بدأناه واللي خاص بفن الموافقة. وزي ما احنا اتكلمنا قبل كده بشكل واضح بأن هو من الموضوعات المهمة جدا للمحامي الجنائي، وهو أصل المحاماة الجنائية وهي الموافقة الشفوية. في الحقيقة أنا بداية بشكركم على التفاعل مع الجزء الأول من هذا الموضوع، وجاتني العديد من التعليقات الإيجابية ومجموعة أسئلة كتيرة جدا بتستفسر حوالين الموضوع. ومنها على سبيل المثال أو بمعنى أصح أدمجنا أغلبية هذه الأسئلة في 3 أسئلة أهمهم أو بمعنى أصح اللي بيدور حواليهم أغلبية الأسئلة اللي جات لنا. منها على سبيل المثال في حد بيسأل بيقول: هل يجوز للمحكمة أن تمنع المتهم وأنا موجود معاه من الحديث بحجة أن معاه محامي؟ قولا واحدا: لا يجوز للمحكمة أن تمنع المحامي من الحديث إذا طلب من المحكمة ذلك، لأن تمنع المتهم من الحديث لأن المتهم هو أصلا هو من يعلم بموضوعه، وتوكيله لمحامي للدفاع عنه هو استثناء من هذا الأصل. حتى في القضايا التي لا تنظرها المحكمة الجنائية، محكمة الجنايات، القضايا التي يحكم فيها بالإعدام والتي يوجب فيها القانون أن تنتدب المحكمة محاميا للدفاع عن المتهم إن لم يكن موكلا لمحامي، حتى في مثل هذه القضايا لا يجوز ويعتبر إخلالا بحق المتهم في دفاعه إذا المحكمة منعته من الحديث بحجة أن معه محامي يستطيع أن يدلي بكل دفاعه ودفاعه. فالإجابة على هذا السؤال بشكل واضح: لا يجوز، ويعتبر ذلك إخلالا بحق الدفاع مما يوجب نقد هذا الحكم إذا تم الطعن عليه أمام محكمة النقد. من الأسئلة التانية كمان اللي كانت يعني مسار حديث كبير من زملاء: هل يحق للمحكمة أن تكتفي بالمذكرات المكتوبة وتمنع المحامي من أداء موافعته؟ في بعض المحاكم طبعا بشكل عملي، واحنا بنتكلم الموضوع دوت واغلبيه الزملاء المحامين يعلموا هذا الكلام، بتقول للمحامي: قدم لي المذكره بتاعتك مكتوبه، ويا استاذ كده كده القضيه هيتم حجزها للحكم بعد اسبوعين او بعد شهرين ايا كان هذا الوقت، فيعني احنا مش هنفتكر كل الموافقه الشفويه، فبهذه الحجه ادينا المذكره وتكتفي بيها. هذا إخلال جسيم بحق الدفاع، لأن الأصل في الموافعة في القضاء الجنائي زي ما احنا قلنا قبل كده هي الموافعة الشفوية، وما يقوم به المحامي من استخدامه للمصطلحات والألفاظ في الموافعة الشفوية لا تستطيع أن تستوعبه المذكرات المكتوبة. الموافقة الشفوية هي إحساس، هي كلام بيتقال من القلب حتى يصل إلى قلب المحكمة، فلا يمكن بأي حال من الأحوال أن تمنع المحكمة المحامي من أداء الأصل في الدفاع وهو الموافقة الشفوية. المذكرات المكتوبة هذا هو استثناء من الأصل، ولا يجوز العمل بالاستثناء وترك الأصل. واضح كده؟ دي من بعض الأسئلة. كمان سؤال تاني جالنا بخصوص: هل أنا كمحامي تستطيع المحكمة أن تفرض علي في جلسة محددة تقديم دفاعي أو أنها ستحجز القضية للحكم بدون دفاع؟ لا، هذا الكلام يعد أيضا إخلالا جسيما بحق الدفاع، إلا إذا كانت المحكمة قد تراءت بأن المحامي الذي يحضر عن المتهم يتماطل في إبداء دفاعه ويعطل العدالة عن الفصل في هذه الدعوة. ولكن بحق احنا بنلاقي في كتير قوي من المحاكم بتبقى مستعجلة زيادة عن اللزوم،
مستعجلة في البت في الدعوة، يعني القضية تبقى متداولة في النيابة العامة، في أروقة النيابة العامة لمدة 6 شهور وممكن سنة وممكن سنتين، ونفاجئ إن عند المحكمة عاوزة تفصل في القضية في خلال جلسة أو جلستين. لا، المحامي لابد أن يمكن من أداء دفاعه على الوجه الأكمل، لأنها أمانة تقتضي منه البحث في كل صغيرة وكبيرة خاصة بالموافقة. يبقى إذن المحامي لابد أن تكون شخصيته مفروضة أمام المحكمة وفي قاعة المحكمة، وبكل إجلال وبكل توقير للمنصة التي يمثل أمامها، ولكن هذا الإجلال وهذا التوقير لا يمكن أن يتدنى إلى حد الذل وإلى حد أنه يعني يتملق المحكمة في دفاعه ودفوعه. هو حق جميعنا، المحكمة والمحامي والنيابة العامة، يخضعوا لما هو مدون في قانون الإجراءات الجزائية. وعشان كده لازم نقف مع بعض وقفة هنا مهمة جدا. وأنا هقول الكلام دوت للمحامي الجنائي اللي هو يعني بيشتغل في الشغل الجنائي وأساس كل دفاعه هو المرافعة الشفوية. لابد أن يكون بيمينك قانون الإجراءات الجزائية وبيسارك قانون العقوبات. دول نسختين من هذين القانونين لابد أن تكون متواجدة أينما كنت، متواجدين في مكتبك، متواجدين في عربيتك، متواجدين في بيتك، بصراحات المواد كلها. لأن الأساس في القضاء الجنائي هما الجناحين الأساسيين لأي قضية جنائية ولأي موضوع جنائي، هو قانون الإجراءات الجنائية وقانون العقوبات طبعا. ولا بد أن تكون ملاحق لكافة التعديلات، يعني التعديلات الأخيرة في قانون العقوبات الجزائية الإماراتي وقانون العقوبات تعديلات غاية في الأهمية، وتعديلات فاصلة وجازمة في كتير من القضايا اللي كانت بتعد جرائم ثم أصبحت لا جريمة، حتى في قانون الإجراءات الجزائية وفي المواعيد وفي تسديد الأمانة، الضمانة أو التأمين اللي خاص بيه الاستئناف والتمييز. ممكن قضية تضيع منك إذا ما سددتش أنت تأمين. عموما على كل حال، علشان ما نبعدش عن موضوعنا الأساسي وهو المرافعة الشفوية، أنا بجهز نفسي ليه طالع النهاردة عندي مرافعة في قضية هامة جدا، لابد أن أكون جاهز شكلا وموضوعا. شكلا لابد أن أكون في أكمل هيئة وأحسن منظر وأفضل شيء من الممكن أن يكون عليه المحامي في حلته وبدلته وروبه. كل ده لازم يكون في أحسن هيئة يا جماعة، لا يقل. لابد أن دي عدة المحامي، هي بدلته، جافتته، روبه الأنيق اللي بيرتديه أمام المنصة الفاضلة. لابد أن أستقبل المنصة بشخصية وكاريزما تستطيع معها المحكمة أن تتبين أن هذا المحامي واثق من نفسه، هذا المحامي يقف على أرض صلبة، هذا المحامي حينما يتحدث مع المحكمة يتحدث من قلبه، هذا المحامي يدرك تماما كيف أنه متمكن من أوراق قضيته، كيف أنه متمكن من إبداء كفة دفاعه ودفوعه، كيف أنه يعلم وموكله المتهم يقف بجانبه بأنه بالفعل استعان بشخص هو جدير بالمرافعة عنه، وجدير بأن يسترد له حقوقه، وجدير بأن يفند كافة الأدلة التي ساقتها النيابة العامة لمحكمة الجنايات، وهي أدلة لا ترقى مطلقا أن تكون سببا أساسيا في إدانة موكله. كل ده لابد أن يظهر في شخصية المحامي. مش مطلوب منك أنك أنت تتكلم كل الوقت باللغة العربية، برضو إحنا بنحتاج أن نتكلم في العامية في بعض الأركان وبعض المسائل حتى تكون لغة سهلة
تسمعها المحكمة وتترك أذانها، ويسمعها أيضا موكلي اللي أنا بيهمني قوي إن هو يسمع ويعي كل مصطلح وكل كلمة إحنا بنقولها. إحنا يا جماعة كمحامين لنا لغة، لنا مصطلحات قانونية يستطيع السامع لها أن يعلم بأن المتحدث هو محامي، هو ليس أي شخص آخر، ليس مذيع في التلفزيون، وليس خطيب على المنبر في مسجد، وليس كاتب قاعد بيقول رواية، ولكن المحامي له ألفاظ استخدمتها المحاكم العليا، واستخدمتها أحكام محكمة النقد وأحكام محكمة التمييز، واستخدمتها حتى الأحكام المتواترة من العديد من القضاة. لنا لغة نعرف بها ومميزين بها، دائما تستخدم هذه اللغة. وحينما تمثل وتبدأ، حينما تبدأ لابد أن تبدأ هادئا، لا تبدأ متسرعا كالمبتدئين، ما تحسش انك انت ملهوف. لابد ان تكون واعي لكل بداية ودخول في الموضوع ونهاية، وغير مطلوب بأي حال، ومقزز جدا للمحامي المترافع ان هو يكون كاتب مرافعة وقاعد بيقراها قدام المحكمة. ده لا يجوز بأي حال من الأحوال. وفي الحقيقة ده مش محامي مترافع قدام المحكمة أبدا. لغة المرافعة أمام المحكمة الجنائية تختلف تماما عن المرافعة المكتوبة أو المذكرات الدفاع المكتوبة. هي اللغة السلسة، هي اللغة التي تخرج من القلب إلى القلب، هي اللغة التي تستطيع المحكمة حينما تتطلع إلى المحامي أن تفهم من عينيه بأنه صادق في كل ما يوصله إلى المحكمة، بأنه يسوق ويفند الأدلة التي يدافع بها عن موكله بكل صدق وبكل أمانة، وينفذ ذلك إلى قلب المحكمة. لابد أن ينفذ ذلك من قلب المحكمة، لأن اللي طلع من القلب بيوصل للقلب بسرعة. لذلك نقول بأن المرافعة الشفوية هي أهم مئات المرات من المذكرات المكتوبة. لا يمكن أن تعبر المذكرات المكتوبة أو توصل أحاسيس المحامي حينما يكون مكلوما على موكله، اللي هو حس إن موكله كان قد تعرض لظلم بين، سواء كان ذلك في محضر جمع الاستدلالات أو حينما كان ذلك أمام النيابة العامة، حينما لم تسنح له فرصة بأن يقدم كفة دفاعه ودفوعه، وكان يشعر بأنه قد تم التجني عليه، وقد تمت معاملته بالشكل اللي هو ما سمحلوش بأنه هو يعبر عن كل ما بداخله. كتير قوي من القضايا اللي ما بياخدش فيها المتهم وقته ولا نفسيته ولا حالته النفسية من هو يقدم دفاعه، فلذلك استعان بمحامي يثق فيه، محامي ذو كاريزما، محامي يستطيع أن يفوت في الحديد، محامي حينما يتحدث أمام المحكمة كلماته مسموعة، مخارج ألفاظه واضحة، حينما يتحدث أمام المحكمة لا يزيد ولا يعيد، بل أنه يتحدث في صلب الموضوع، يتحدث بلا خوف وبلا رهبة، سواء كان ذلك من المنصة التي يمثل أمامها أو من عضو النيابة العامة الذي يمثل أمام محكمة الجنايات أو محكمة الجنح. لابد أن يشعر المحامي بأنه لا يقل أبدا وزنا عن القاضي الذي يمثل أمامه وعن النيابة سلطة الاتهام في هذه الدعوة. وإن كان المحامي هو الذي يرجح ويفند الدليل، هو أقوى حجة من الذي يوازن بين الأدلة. ولا يقل
المحامي بأي حال من الأحوال، لأنه يقف في مكان منخفض من المنصة المحكمة أو من النيابة العامة، بل أنه يقف في هذا المكان المنخفض لأنه تعود أو كانت رسالته واضحة في أنه يدافع عن الذين تم التهافت على حقوقهم، يدافع عن مظلوم تم التهافت على حقوقه. والمحامي مش زي ما الإعلام للأسف الشديد صوروا في أغلبية الأعمال الدرامية بأنه هو أجير يقوم بعمله لمن يدفع له. لا، المحامي مش كده أبدا، ومش هي دي الصورة أو النمط اللي المفروض يكون عليه المحامي. وزي ما احنا أسلفنا في لقائنا السابق، المحامي حينما يعد نفسه الإعداد الجيد ويسهر الليالي لبحث الأدلة وبحث مواد القانون وتفنيدها وتفسيرها حتى يوصلها في أجمل صورة للمحكمة للدفاع عن موكله، لا يقل مطلقا عن ذلك الطبيب الجراح الذي يجري جراحته في غرفة العمليات لإنقاذ مريض من الموت المحقق. المحامي أيضا مهنته أصعب من ذلك وأجل، لأنه ينقذ أسرة بأكملها من الانهيار الحتمي إذا لا قدر الله تم الزج برب هذه الأسرة أو أحد أفرادها داخل السجن لسنوات طويلة. يا سادة، لابد أن يكون الاعتزاز بمهنتنا وبأدائنا لهذا الواجب نابع من داخلنا، ولا يمكن أن ننتظر أن يتم منحه إلينا من أحد. وهذا الأحد ينطوي على كل شخص، سواء كان ذلك أحد السلطات أو غيره من الناس والجهات والحكومات. المحامي هو الوحيد الذي يؤدي عمله باستقلالية كاملة ومن وازع ضميره الخالص. فلهذا لابد أن نكون على أكمل وجه من هذا الواجب ومن هذا الأداء. نحن لسنا كمذيعين التوك شو الذين يتحدثون في موضوعات لا يعلموا إلا هوامش عنها، ثم نفاجئ بأنهم يتحدثون عن المحامي بلغة قد تكون لغة باهتة، لا يعلمون عمق هذه اللغة. ويتم في بعض الأحيان وصف المحامي بأوصاف من المفروض أن تكون النقابات المعنية بذلك لها اتخاذ من الإجراءات ما يلزم تجاه هؤلاء الذين شوهوا الصورة العامة للمحامي. ويظل أن لكل محامي شخصيته ولكل محامي كاريزمته اللي المفروض أنه هو يحافظ عليها ويعتني بيها، والمفروض أنه هو يكون من الجراءة ومن الشجاعة بمكان أن لما تجيله قضية يقول للموكل بتاعه أنا القضية دي دوري فيها هيكون جدا ثانوي وعلى الهامش، لأنني لا أستطيع أن أحقق فيها النتيجة المطلوبة. لابد أن تكون الصراحة والصدق والمصداقية في كل ما يقوم به من عمل. احنا اليوم عشان ما نطولش اكتر من كده عليكم اتكلمنا في مسائل عن وقفة المحامي بدايتها امام المنصة، وحينما يبدأ وحينما يعلو صوته، امتى بيعلي صوته وامتى بينخفض وامتى بيأكد على بعض الدليل وامتى لا يتعرض لبعض الأدلة. هنكمل الحلقة اللي جاية بإذن الله في ما سيتم حينما يحصل الحوار ما بين المحامي والمنصة
والاستفسار عن بعض المسائل المتعلقة بالقضية التي يقوم بالدفاع فيها. شكرا جزيلا ونشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.